يا صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض فراخ مشويه بطريقه حلوه جدا وبسيطه خالص. اول حاجه انا عندي طماطم وفلفل وبصل وثلاث فصوص توم بالظبط و... وليمونه كامله. انا هضربها معاهم في الكبه بقشرها زي ما هي. لو انتي مش عايزه تضربيها بقشرها تمام براحتك، دي حاجه ترجعلك، بس هي القشر بيدي طعم حلو قوي، والكبه هتفرمه كله مش هيبقى له اثر. تمام. انا زي ما انت شايفه كده بضربهم كلهم في الكبه، وبعدين بحط عليهم البهارات بتاعتي، بحط صويا صوص، بحط دبس رمان، بحط ملح وفلفل. طبعا البهارات بتاعتي كلها، بحط نص ربع كوبايه خل تقريبا. الخل بيساعد جدا الفراخ تفضل جوسي وتبقى طريه خالص. بس انا غسله الفراخ ومنضفاها كويس ومقطعاها كده بالسكينه شرايح عشان تخش جوه التتبيله وتساعدني انها تستوي. التتبيله دي انا هحط فيها الفراخ من قبلها بيوم بالليل. لو انتي مش فاضيه ممكن يبقى ساعتين 3 بس في التلاجة عشان تشرب من التتبيله. لو عندك صينيه، عندك فرن، تمام، حطيها في صينيه في الفرن. جريل على البوتاجاز، بس جريل ما بيساعدش كتير عشان ممكن تتلسع منك، فهو الافضل يا اما صينيه في الفرن يا اما شوايه بالكهرباء او شوايه فحم زي ما المتاح عندك. انا بستخدم الشبكه ديت في الفراخ علشان احركها مره واحده يمين وشمال، ما بفضلش اشيل الفراخ واقلبها يمين وشمال، بتتقطع وتلزق مني في الشبكه. لو عايزه طبعا تحط لها ربع كوبايه زيت حطي، بس انا ما بحطش زيت، بحس ان هو بيفصل الخليط عن الفراخ. بس كده، هي هتاخد مني على الشوايه تقريبا ساعه ونص. الشوايه بتاعتي بستخدمها بالكهرباء، صينيه وحاطه فيها ميه وحبهان ولورا، ما بتطلعش دخان، ممكن استخدمها في البيت. وبس كده، وتعالي اوريكي النتيجه بعد ساعه ونص الفراخ بقت عامله ازاي. دي النتيجة النهائية. لو عايزاها بريحة الفحم ممكن تحط لها فحمية. اشوفكم على خير يا رب، فيديو جديد، وباي باي.